اهلا بيكم مره تانية في اركانوكس. سيب مشاكلك وحياتك الواقعيه على جنب وتعال احكي لك اللي غيرك ما يعرفوش. طول ما احنا ماشيين جوه عالم الجليد والنار عمالين نسمع عن المدن الحره. هي ايه المدن الحره؟ وهنا ما اقصدش اساميهم، انا اقصد ايه قصتهم، ايه علاقتهم بالممالك السبعه، ايه اللي مستخبي جواهم ومحتاجين نعرفه. النهارده هيبقى الجزء الاول من رحلتنا فوق التسع مدن الحره. هنتعرف على المدن اللي بتعتبر الناس اللي جايه من ويستروس غير مثقفين وغير متحضرين. هنبتدي نغوص في اسرارهم، الغازهم، تاريخهم، وعلاقتهم بالمراحل التاريخية المحورية في السبع ممالك. المدن الحرة أو الفري سيتيز هم 9 مدن أو ولايات مش خاضعة لملوك ويستروس. مكانهم موجود على السواحل الغربية من قارة إيسوس وسيطرتهم شبه تم عليها. أغلب المدن دي بدأت كنقاط مراقبة أو مستعمرات لمملكة فاليريا القديمة، وبعد دمار فاليريا والحدث المعروف ب100 عام من الدماء أو القرن الدامي، أعلنت كل المدن دي استقلالها وتفردها ورفضها للخضوع لتاج موحد. كوهور، مدينة السحر والسيوف الفاليرية. هنبتدي رحلتنا في مدينة سمعنا اسمها بس لكن عمرنا ما عرفنا حكايتها، وبصراحة كل حاجة تخص المدينة دي هتخلي حواجبك مرفوعة لحد ما تلزق في شعرك. المدينة ورا جدران صخرية عالية جدا محاطة بغابات كوهور في الجانب الغربي من إسوس، على ضفاف نهر متفرع من نهر الروين العظيم اسمه نهر كاهوين. وجوه الجدران دي بتشوف مدينة أجمع أغلب الميسترز إنها من أغرب مدن العالم، علشان بيتم فيها ممارسات زي إحياء الأموات، السحر الأسود، التنبؤ، وسحر الدم. لما نرجع لتاريخ بداية المدينة زي ما هنعمل مع كل المدن الحرة، هنلاقي إن كوهور مش متحضرة زي برافوس أو بنتوس. هي بدأت كمستعمرة لتوريد الخشب لمملكة فاليريا القديمة، ومصدر أهميتها كونها نقطة التقاء طرق تجارية مع مدن الناس بتخاف حتى إن هي تقرب منها، زي مدينة ييتي اللي موجودة في مجاهل شرق إيسوس. زمان فاليريا القديمة كانت متسامحة مع التعدد الديني، وبسبب ده ظهر أول مؤسسي مدينة كوهور، ناس كارهين للحرية الدينية في فاليريا وطالبوا بأن يكون في اتجاه ديني واحد بيمثل وجه من أوجه الإله متعدد الوجوه. الوجه ده اسمه الماعز الأسود. الماعز الأسود يا سيدي هو المعبود الأساسي لمدينة كوهور، وبيعتبروا الموالين للإله متعدد الوجوه اللي هنتكلم عنهم لما نسافر لبرافوس شكل من أشكال إله الموت، لدرجة إن عديمي الوجوه أو الفيسلس مان عندهم تمثال ليه جوه منزل الأبيض والأسود. المعبود ده كهنته بيعملوا تضحيات بدماء الحيوانات، لكن في الأيام المقدسة التضحيات بتكون إما مجرمين أو قتلة. ولو المدينة تعرضت للحرب أو للبلاء، النبلاء الموجودين في المدينة بيضحوا بأبنائهم ليه. وأكبر أعداء الاتجاه الديني ده هم كهنة معبد رالور، إله النور والنار في المدن الحرة. بخلاف السحر والآلهة العجيبة، كوهور مشهورة بحاجة مفيش حد غيرهم يقدر يعملها، صناعة السيوف الفاليرية، أو عشان نبقى دقيقين إعادة تشكيلها. سر كانوا مازالوا بيحافظوا عليه بكل الأشكال، حتى لو حد شافهم بيشتغلوا عليه ممكن يتضرب، ده بجد. وفي أحداث الكتاب الأول بنقابل واحد من الأحفاد المحتملين للصناع دول، توبو موت، الوحيد في كينجز لاندنج اللي عنده المعرفة القديمة بفن التعامل مع المعدن ده. وبالمناسبة هو ده اللي خد سيف نيد ستارك اللي كان اسمه آيس، وبيحولوا السيفين حركوا أحداث القصة كلها تقريبا. أوث كيبر أو حافظ العهود اللي مع جيمي لانستر وحاليا مع بريان اوف تارث، وصرخة الأرملة أو ويدوز ويل سيف الملك الملزق جوفري براثيون أو جوفري لانستر بمعنى صح. لوراث، مدينة المتاهات. في رحلتنا فوق قارة إيسوس هنشوف مشهد غريب قوي من السماء، متاهات صخرية معقدة، أشباح لابسين عبايات من شعر وجلود الحيوانات، عيونهم متغمية تماما لكن بشكل ما شايفين كل حاجة حواليهم. لو شفت دول يبقى كده وصلنا للوراث، مدينة المتاهات والحيتان العملاقة والإله الأعمى. في الجزء الغاطس جوه الأرض على خليج لوراث على يمين برافوس هتوصل لمدينة بنفس اسم الخليج، كل اللي فيها بيتبعوا بوآش الإله الأعمى، اللي أتباعه عملوا زي أهل كوهور ورفضوا تعدد الأديان في فاليريا القديمة وراحوا على ساحل لوراث وبنوا مستعمراتهم، لكن بشكل غريب جدا ولحد دلوقتي مش معروف سببه إيه. كل المدن وكل الطرق وحتى المعابد والمقابر كانت على شكل متاهات ضخمة ومتداخلة فوق الأرض وتحت الأرض. والأغرب من كل ده إن المستكشفين لقوا جوه المتاهات دي عظام أكبر بكتير من كونها عظام بشر أو حيوانات، على الأقل المعروف وجودهم في الجزء ده. ومن هنا
طلعت أسطورة إن أهل لوراث في وقت ما كانوا بيتجوزوا من إناث العمالقة أو العمالقة الستات. ويقال في قصص الميسترز إن البرج المميز لمقر عيلة هاي تاور مبني على أطلال متاهة من دول، منزل مريب من يومه. لوراث من المدن البعيدة وقليلة الأثر سواء في الماضي أو في الحاضر، لكن إحنا نعرف كويس شخص ممكن يكون منها، شخص أريا ستارك قابلته وحررته من سجنه مع 2 تانيين. بيتكلم زي أهل لوراث المشهورين بتخليهم عن كلمات زي أنا أو بتاعتي، أي شيء يدل على كونهم شخص متفرد. شخص قال إن اسمه جاكن هاجار، القاتل عديم الوجه. برافوس، المدينة المخفية. هنكمل رحلتنا في أكتر مدينة اتقال اسمها في السلسلة تقريبا. بناها العبيد والمعارضين لحكم مملكة فاليريا المعتمد بشكل تام على اضطهاد العبيد واستعمالهم بالسخرة. ويقال إن أول شخص ساعد العبيد دول على الهروب من سيطرة الأغنياء كان واحد من عديم الوجوه، الفيسلس مان. ومع الوقت ومع هروبهم بأعداد كبيرة بنوا مدينة فضلوا مخبيينها أكتر من 100 سنة عن العالم كله، وأول قانون فيها هو منع كل وأي شكل من أشكال العبودية لأي سبب. وبعد الخراب التام لفاليريا أعلنوا وجودهم في وقت كانت المدن المحيطة لسه يدوب بتبتدي، لكن هم كانوا عملوا حضارة عمرها قرن وأكتر. أوثيرو زالين سيد البحار البرافوسي هو صاحب فكرة إظهار برافوس للعالم بعد 111 سنة من الاختفاء التام، وأرسل لملوك فاليريا 8 السفن اللي استغلها العبيد علشان يهربوا، ورفض يديهم 8 العبيد الهربانين نفسهم. ملوك فاليريا اعتبروا الحركة دي إهانة ورفضوا الاعتراف بيهم وبمدينتهم، فقرر أوثيرو يعلن عن وجود مدينة برافوس الخفية، وأرسل مندوبين عنهم للعالم المعروف كله علشان يدعو كل البشر للاحتفال بالحرية الكاملة في مدينتهم المثالية بعد ما اتبنت. في الاحتفال السنوي بميلاد مدينتهم كل السكان بيلبسوا أقنعة تمجيدا للقب مدينتهم، المدينة الخفية، وبيستمر الاحتفال لمدة 10 أيام و10 ليالي. وفي منتصف الليل من اليوم العاشر بيطلع صوت زئير شديد القوة من فم عملاق برافوس معلنا وجود مدينتهم وبقائها ضد الزمن. باتفاق أغلب سكان المدن الحرة تعتبر برافوس أغنى مدينة فيهم بلا منازع، خاصة وإنها مكونة من أكتر من 100 جزيرة متصلين على البحيرة الخضراء، وبيحرسهم تمثال عملاق مبني من الصخر والبرونز لمحارب مفتوح الساقين بتعدي المراكب من تحته، وفي ظلام الليل عينيه بتنور بنيران تعرف السفن التايهة طريقها، ومن فمه بينطلق صوت يزلزل السماء لو في أسطول معادي بيفكر يقرب. وجواه بقى حاميات عسكرية وأبراج مراقبة ومعدات دفاعية تضمن نهاية أي محاولة اعتداء قبل ما حتى تبتدي. اللي بيميز برافوس إن أهم صفة سكانها وحكامها إن ما عندهمش تفرقة بين الناس تحت أي ظرف أو انتماء أو معتقد، وده بيرجع للقانون الأول لبرافوس اللي اتكلمنا عنه. ودليل على كده وجود مكان اسمه جزيرة الآلهة أو Isle of the Gods، وده موجود في نص المدينة بالظبط. هناك مثلا هتلاقي معبد مطربي القمر أو Temple of Moon Singers، أكبر وأهم معبد في المدينة كلها، وده مقر الكهنة اللي أرشدوا أول سفينة حملت العبيد الهاربين من فاليريا من خلال نبوءة قالت إن في أرض بيغطيها الضباب وبيحميها الشجر وبيخفيها عن عين أسياد التنانين حتى لو طاروا فوق راسهم. وبرضه في معبد سيد المسطحات المائية ومعبد ما وراء النهر، وده اللي بيروحوا بحارة ويستروس اللي بيزوروا برافوس للتجارة، خاصة لو كانوا مؤمنين بالسبعة. بالمناسبة لو عايزنا نتكلم عنهم لايك وسبسكرايب وسيب لي كومنت مكتوب فيه رقم 7. ده غير مكان مخصص لإله النور والنار رالور، والمعبد اللي كلكم مستنيين تسمعوا عنه أول ما قلت اسم المدينة The House of Black and White، منزل الأبيض والأسود، المعقل التاريخي لعديم الوجوه. بتتميز المدينة دي بكونها معقل لأشهر أماكن الفنون والحاجات التانية، ومن أشهر الأماكن اللي دخلناها هناك سفينة الممثلين. ده مكان دخلته آريا لما كانت بتدور على عديم الوجوه، وهناك من الممثلين دول اتعلمت ازاي تتكلم، ازاي تقف، ازاي تغير شخصيتها، وفنون النقاش والخداع، لدرجة انها عملت لنفسها بدل الشخصية هناك 2. اول شخصية سمتها كات صيادة القنال، لانها دايما كانت بتطارد القطط في الشوارع وفي الاماكن المحيطة بالسفينة. ولما بصرها راح عملت لنفسها شخصية مختلفة تماما اسمها بث الشحاتة،
وتخفيها كان مقنع لدرجة إن حتى اللي كانوا يعرفوها ما قدروش يميزوها هناك. برافوس هي صاحبة بنك قادر على دعم بلاد وممالك كاملة مادياً، واسمه البنك الحديدي لبرافوس. البنك ده مشهور بقدرته على استرداد مديونياته حتى لو اضطروا لخلع الملك أو الأمير أو الحاكم الغبي بما فيه الكفاية إنه يستهين بيهم. وفي مملكته ممكن يعينوا شخص تاني يقدر يرد الدين اللي عليه، ولو فشل بيجيبوا غيره وهكذا. ولو لسه ما لاحظتش، برافوس أغنى من كل المدن الحرة مجتمعين. حسب كتاب تاريخ برافوس وبنكها الحديدي، بيقول كبير الميسترز ماتر إن البنك بناه 16 راجل و7 سيدات من الهاربين من فاليريا اللي أخفوا كنوزهم في منجم حديد في بداية بنى المدينة. تحت الأرض كانت كنوز من كل أنحاء العالم المعروف، وفوق الأرض اتبنى بنك يتحكم في كل الثروات المدفونة دي، وبيحمل مفاتيح خزاينه أكتر من 1000 شخص، ودول من أحفاد ال23 اللي حطوا حجر الأساس، وكل واحد فيهم بفخر شديد لابس مفتاح من مفاتيح الخزاين حوالين رقبته ليوم ما يموت. فاكرين سيريو فوريل؟ راقص المياه البرافوسي. طريقة القتال اللي علمها الأريا ستارك منبعها محاربي برافوس، وفنهم القتالي بيعتمد على أسس المبارزة الاستعراضية أو اللي بنسميها فنسينج، ودي بتعتمد على الاستعراض وعدم الخشونة في المبارزة، بحيث إن عدوك اللي ماسك سيف ودرع بكل قوته وبيهجم عليك ما يقدرش يعرف اتجاه جسمك ولا يتوقع ضربتك الجاية إمتى وفين. سيريو زي ما قلنا كانت وظيفته السيف الأول أو The First Sword، حامي سيد البحار، الحاكم المنتخب لبرافوس، شخص وجوده في الحكم بيجي بعد عملية اختيار مرهقة بيحكمها البنك الحديدي والسكان الأصليين للمدينة. خلال التاريخ حاكم برافوس كان مساهم في تشكيل تاريخ الممالك السبعة، ومن الندرة اللي ليهم تحكم في عديم الوجوه أو الفيسلس مان مباشرة. يعني مثلا سنة 49 بعد فتح إيجون، لما بنت اسمها إليسا فارمن سرقت 3 بيضات تنين من الأميرة رينا تارجاريان بنت الملك إينيس الأول، وراحت باعتهم في برافوس علشان تدفع تمن سفينتها مطاردة الشمس، منزل تارجاريان ومنزل براثيان لأنهم كانوا مرتبطين وقتها هددوا سيد البحار البرافوسي إنهم هيستعملوا نيران التنين ضدهم، فكان رده إنه هيبعت عديم الوجوه يمسحوا منازلهم من الوجود في ليلة واحدة. وده في موقف عرف الممالك السبعة مدى قوة برافوس المرعبة.